السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. التلاميذ الثالثة اعدادي، نتمنى ان شاء الله تكونوا على خير، تكونوا في احسن الاحوال. مرحبا بكم في فيديو جديد. Donc اليوم ان شاء الله غادي نعطيكم quelques informations concernant ان شاء الله l'examen local، الامتحان المحلي. شحال من واحد ما عارفش امتى غادي يكون الامتحان المحلي، شنو هما les matières اللي ان شاء الله غادي دوزو فيهم الامتحان المحلي، وزيد وزيد. C'est bon، يعني اليوم الفيديو ديال اليوم ان شاء الله غادي نعطيكم معلومات حول الامتحان المحلي الخاص بالتلاميذ ديال الثالثة اعدادي. Très bien، ولكن قبل، الا كنتي باقي ما دخلتيش le groupe واتساب الخاص بالتلاميذ ديال الثالثة اعدادي اللي كن préparer و فيه ensemble الامتحان المحلي، فحاول ما امكن انكم تدخلوا. Le lien راه كنحطو لكم ديما في la description ديال الفيديو. Très bien، alors اول حاجة خصك تعرفها هي التاريخ ديال الامتحان المحلي، c'est-à-dire امتى غادي يكون عندكم ان شاء الله الامتحان المحلي. Donc الامتحان المحلي، يجرى الامتحان المحلي الموحد المحلي لنيل شهادة السلك الاعدادي يومي 15 و 16 يناير 2025. C'est bon، donc l'examen ان شاء الله sera le 15 et le 16 جانفيي 2025 ان شاء الله في هذا العام. يعني غادي يكون ان شاء الله نهار 15 و 16 يناير، ياك؟ Comme ça باش تصاوب ال planning ديالك، تصاوب ال programme ديالك ديال المراجعه، باش ما تجلسش تقول وا ما كانش في خباري، حقا راه ما بقاش الوقت، راه كذا. عندكم الوقت فاش تراجعوا. نظم الوقت ديالك، وراه ان شاء الله واخا تكون les cours باقي ما résumé تيهمش، باقي ما لخصتيهم، باقي عندك نقص بزاف ديال les matières، c'est pas grave. دير غير programme ديالك، وراه ان شاء الله غادي تراجع كلشي وكلشي غادي يدوز على خير. C'est bon، واحد الحاجة واحدة اخرى، واحد النقطة واحدة اخرى بغيت نركز لكم عليها، هي المعاملات. شحال من واحد ما عارفش شنو هي اصلا فكرة ديال المعامل. ملي كنقول لك معامل ديال الماده، c'est-à-dire يعني تقدر تسمع المعامل ديال ال maths 3، المعامل ديال الفرنسية 3، المعامل ديال العربية مثلا حتى هو 3، الاجتماعيات 1. يعني كتسمع هاد الارقام كتقول لها شنو هو المعامل وشنو هي اصلا الوظيفة ديالو اصلا في النقطة ديالي. Alors ملي كنقول لك معامل، c'est-à-dire داك الرقم، وعندنا واحد الرقم كنضربو فيه النقطة ديالك. Par exemple جبتي مثلا 15 في اللغة العربيه، هنا مثلا في الامتحان المحلي غادي نضربوها هنا في المعامل، معامل 1، يعني غتبقى عندنا 14، ياك؟ ولكن الا جبتي 14 في الجهوي، يعني غادي تضرب في 3. C'est bon، يعني الرقم باش ما كيطلع باش ما النقطة كتزيد، مفاهمين؟ Donc بحال مثلا ملي كنقول لك هنايا عندك اللغة العربية واللغة الفرنسية والرياضيات، هاد المواد بثلاثة بهم، هاد les matières راه مهمين، يعني خصك تجيب فيهم نقطة زوينة ان شاء الله في هاد العام، surtout في الامتحان الجهوي، حيتاش المعامل ديالهم 3، tandis que les matières بحال الاخرين، بحال التربية الاسلامية والاجتماعيات، ال physique، chimie، les SVT، المعامل ديالهم 1. يعني 1 ماشي هي 3. 1 c'est-à-dire داك النقطة غادي تضربها غير في 1، ولكن ملي كنضربو النقطة في 3 يعني راه كتزيد تضاعف، يعني كتزيد تكتر. C'est bon، donc حنا اللي كيهمنا في هذا الفيديو هو الامتحان المحلي. Alors بالنسبة للامتحان المحلي، النقطة كاملة أو المعاملات كاملين ديال les matières كاملين اللي غادي يكونوا عندكم هما المعامل 1. C'est bon، يعني جميع المواد كيتقادوا بحال بحال. النسبة ديال الامتحان الموحد المحلي هي 30%. Alors الناس اللي ما كيعرفوش كيفاش يحسبوا النقطة ديالهم، عندنا 30% في النقطة ديال الامتحان الموحد المحلي، 15% في المراقبة ديال الدورة الاولى، و15% في المراقبة ديال الدورة الثانيه، و40% في الامتحان الجهوي. C'est bon، كاين اللي كيمشي مزيان في هاد الثلاثة وكيجلس حتى لهذا وكيرونها. C'est bon، donc حنا الحاجة اللي تحطات لينا غنحاولوا ما امكن اننا نخدموا عليها ونجيبوا فيها le maximum ديال la note. C'est bon، donc حسيتي براسك ما خدمتيش في المراقبة ديال الدورة الاولى، ماشي مشكل، عندك الامتحان المحلي دير فيه le maximum ديال الجهد ديالك، خدم فيه اقصى جهد ديالك ديرو في هاد الامتحان المحلي. النسبة ديالو راه زوينه، راه 30%، راه ماشي راه 30% هي المراقبه، هي النقطة ديال المراقبة كامله، هي النسبة plutôt ديال المراقبة كامله، 15 15. C'est bon، donc الامتحان المحلي ما كنستهزئوش به، كنديرو الجهد ديالنا باش comme ça كنجيبو فيه نقاط زوينين، حيت ان شاء الله الامتحان المحلي كيحطوه الاساتذة ديال المؤسسة ديالكم. ياك؟ يعني ما كيحطوش الناس برانيين اولا شي استاذ ما كنعرفوش، لا، يعني غادي يحطوا الاساتذة ديال المؤسسة ديالنا، c'est bon. يعني المؤسسة فاش كنقراو، الاستاذ اللي كيقريني هو اللي غادي يحط لنا ان شاء الله الامتحان الموحد المحلي، وهو كيكون عارف المستوى ديال التلاميذ. يعني الا كان المستوى ديال التلميذ عيان وكذا، الاغلبية التلاميذ عيان، راه كيحط لكم امتحان في المتناول. داكشي علاش حاولوا ما امكن انكم ما تضيعوش les notes، تخدموا le maximum ان شاء الله باش comme ça تجيبوا نقاط زوينين. وقبل ما نساليو الفيديو، شحال من واحد سولني: استاذه، واش باقي التسجيل في العرض ديال اجي توجد المحلي؟ Bien sûr، العرض باقي مفتوح l'inscription فيه. يعني حاولوا ما امكن انكم تواصلوا معايا في ال numéro اللي غنحطو لكم في la description او في le premier commentaire épinglé. راه غادي نحط لكم ان شاء الله le numéro، الرقم ديال l'équipe اللي غادي تجاوبكم ان شاء الله على les questions ديالكم. هذا العرض، غادي تقول لي: استاذ، شنو هذا العرض؟ شنو كاين فيه؟ هذا العرض فيه préparation complète، يعني المراجعة الشاملة ان شاء الله، الامتحان الموحد المحلي، مادة اللغة الفرنسية زائد مادة الفيزياء والكيمياء. يعني زايدة لكم فيه جوج ديال les cadeaux، او نقدر نقول لكم ثلاثة ديال les cadeaux. Alors اول حاجة نبداو باللغة الفرنسية. Donc غادي نراجعوا الدروس ديال الدورة الاولى كاملين. يعني بزاف ديال les élèves لاقيين مشكل في la lettre، شحال من واحد ما كيعرفش يكتبها، شحال من واحد لاقي مشكل في ديك situation énoncée اللي عليها نقطة حتى هي زوينة في الامتحان المحلي، زائد la production écrite اللي كلشي كيمشي حتى لديك la production écrite وكيضيع فيها النقط. كذلك غادي نخدموا ان شاء الله اكثر من 20 امتحان محلي. يعني ملي كنقول لك اكثر من 20 امتحان محلي، c'est-à-dire le jour d'examen فاش غادي تمشي غتلقى راسك بلي راك ضابط شحال من حاجه. يعني غتلقى راسك même داك l'examen اللي غيتحط لك تقدر تلقى كاع بحالو نكونوا déjà خدمناه، c'est bon. Donc غادي كما قلت لكم نخدموا ان شاء الله 20 production écrite، غنخدموا منهجيات جاهزة بالنسبة للناس اللي ضعاف في الماده، ضعاف في مادة اللغة الفرنسية كتجيهم صعيبة وكذا، غنعطيكم منهجيات جاهزة الامتحان ان شاء الله. وكذلك la production écrite، غادي نعطيكم des méthodes ولا طرق ديال الاجابة على الاسئله، غنعطيكم القوالب ديال كما كيقولوا ديال الامتحان المحلي، يعني كيفاش تجاوب وكذا، شنو هما les questions اللي كيتعاودوا في كل امتحان محلي، باش comme ça كتمشي الامتحان وانت ضامن ان ان شاء الله 18 19 ديالك راها في الجيب، c'est bon. زائد غادي نعطيكم des schémas ان شاء الله للدروس، يعني خطاطات للدروس. وزيد وزيد، غادي ان شاء الله نعطيكم 3 cadeaux. غتقول لي: سيدي، شنو هما هاد les 3 cadeaux؟ غادي يكون ال cadeau الاول فيه كتاب ديال الاستعداد للفرض الثالث والرابع، اللي فيه بزاف ديال النماذج ديال الامتحانات ديال الفروض رقم 3 ورقم 4، اللي غادي تستافد منهم ان شاء الله قبل الامتحان المحلي، باش comme ça كت préparer aussi l'examen ديالك ولا le contrôle numéro 3 et 4. غادي نعطيكم كذلك كتاب ديال الاستعداد للامتحان المحلي. ملي كنقول لك واحد الكتاب ديال استعداد الامتحان المحلي، c'est-à-dire غتلقى فيه les résumés، الملخصات، غتلقى فيه الدروس كاملين اللي déjà شفتي من شهر 9 حتى لاخر حاجة غادي ديروها في شهر 1، غادي يكون في هذا الكتاب. زائد غادي يكون plus de 20 exemples، يعني اكثر من 20 امتحان ديال l'examen local. شحال؟ يعني ما نقدرش نحدد لكم le nombre، يعني حيت كاينين بزاف ديال الامتحانات محليه في هذا الكتاب، يعني غادي تستافدوا ديال بصح، c'est bon. زائد ملخصات مجانية ديال مادة الفيزياء والكيمياء اللي موجدهم استاذ اللي يعني استاذ اللي compétent. هاد الملخصات راه ماخوذين من عرض اللي حتى هما راه بالفلوس، ولكن comme ça انا بغيت نعطيهم لكم ان شاء الله في هاد العرض باش comme ça تستافدوا منهم. كيف ما كتشوفوا des schémas، راه كلشي بالخطاطات، يعني كنخدموا على الخطاطات باش comme ça كتهز الورقة كتقدر درس اولا ساعتين دوز فيها جوج ديال les cours وتحيدهم عليك، comme ça كتكون préparation facile، يعني كتسهل عليك المراجعه، c'est bon. اللي بغى يتسجل يحاول ما امكن انه يصيفط لي كلمة عرض في le numéro اللي غادي نحط لكم ان شاء الله في la description او في اول تعليق مثبت. كما قلت لكم، le prix ديال هذا العرض راه il est très très raisonnable، 100 درهم. 100 درهم راه rien يعني قدام هاد l'offre كامل، قدام هاد les informations كاملين اللي غادي تستافد منهم. زائد انه غادي انا je suis sûre et certaine que انك غادي ترجع عندي ان شاء الله في semestre 2 تقول لي: استاذه، واش كديري عرض ديال الامتحان الجهوي؟ راه بغيت نراجع معاك، راه بغيت نخدم عندك comme ça في الامتحان الجهوي، بغيتك تخدمي معايا ان شاء الله الامتحان الجهوي. حيتاش les élèves اللي كيتسجلوا عندي في الامتحان المحلي كاينين عندي دابا في ال première année bac. Donc voilà. حاولوا ما امكن انكم تسجلوا les informations. كيف ما قلت لكم، ديال l'offre غادي نصيفطهم لكم ان شاء الله une fois تصيفطوا لي كلمة عرض في le numéro اللي غادي نحطو لكم ان شاء الله في la description وكذلك في اول تعليق مثبت. Donc voilà، هادشي اللي كان بالنسبة للفيديو ديال اليوم. J'espère انكم تكونوا خديتوا بزاف ديال les informations concernant ان شاء الله الامتحان local. كنتمنى لكم très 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 bon courage. هاد la semaine ان شاء الله غادي نخدموا فيها بزاف ديال الامتحانات المحليه. Voilà، هادشي اللي كاين وكنتمنى لكم كيف ديما très bon courage.